لك السلعة اللي راهي disponible قبل ما نكوبيو ال live. راكم ما شاء الله جمهور غفير، الله يبارك. Bon، هاي لك السلعة اللي راهي disponible. قلنا ليون 2021 ماشية 109565. قبل ما نغلقوا ال live نديرو لكم السلعة واحدة بوحده باش نروح direct. هاي لك هذا Q2 2024، zéro compteur، صافي، carte grise، مباري لك 2 litres TDI، 200 150 chevaux، quattro، فيه البوله، la malle électrique، فيه كلش، ديازل، دار مليار وعشرين وريقليك فيه. ودار هذا الدوستر 580، zéro compteur وريقليك فيه. نبداكم حباب حباب باش نروح direct. خاوتنا partagez ال live. خويا الافريقي زيد. هاي اللي كاينه هذه GLE ماشية 115 mille 730. Tipo Urbain Plus ماشية 9 mille kilomètres، دارت 408. هاي خمسة راح، الله يربح. زيد عندك هذا التيغوان، هذا التيغوان تاعو، تيغوان انا دايرين له 14 ونص، ماشي 3000، بصح فيه 3 clés، هاد déchiffrage، فيه كلش. هذا هو المجموع كاع في التيغوان اللي دخل، mais ريغليوكم فيه، نتهلاو في السومه ان شاء الله بالشيء اللي نقدروا عليه. عندك هدايا دا جراند لاند 2024 ماشي 3000، دار نخليكم رقم الهاتف، دار 615 ماشي 3000. فيه un petit raccord هنايا صغيور، هنا صغيور raccord، ونريقليكم فيه، نحيكم حاجة خفيفة فيه. خاوتنا طوموبيل كبيرة نقدر نقص لكم فيها، طوموبيل صغيرة نقدر نقص لكم فيها حاجة خفيفة. Bon، هاي اللي كاين هذا الليون 2021 ماشية 51 mille، manuelle، essence، دارت 480. عندك هذايا الفيات تيبو، zéro compteur، 2000 415 ماشية 20 mille. عندك هاد 20 mille، لا عندك هدايا ما فيها والو تخباش. عندك تيبو City Plus، هاي لك دارت 410. بصح خويا City Plus هذه ماشي كاع كيما les City Plus اللي شفتهم. هاي مغلوقه، بصح شوفوا شوية فيها l'écran، chargeur téléphone، les volants المعمر، فيها كلش كلش. شابه شابه هذيك شغل Urbain Plus، ما فهمتش كيفاش داروها City Plus. هذه manuelle ماشية 16 mille. هذه تيبو Life. طوني les hommes، الله يحفظك. Bon، هذه تيبو manuelle Life 1.4 essence، دارت 385 87. ديك انت كي تزيد تجي نحي لك 100. زيد كاينه هذه تيبو Urbain Plus 2024 ماشية 9000، ريغليك فيها، نحسبها لك 408 وريغليك فيها. الاسيس حبيبي مازال ما سومونيش فيها، دخلت جديدة الاسيس مازال ما سومونيش فيها. انا لحقنا هذيك les hommes. عندك لاسيس هذه يا خويا 2021 ماشية 76 mille، فيها 200 chevaux ال moteur، ناقصه على المعمره كاع غير واسمو بيبان aspirants وال quattro و l'angle mort. À part هاد الزوج ثلاثة اللي قلت لك عليهم فيها كلش، فيها chargeur téléphone sans fil، tête haute، sono، mémoire، cuir، سباركو، كل حاجه، la malle électrique، البوله، الدنيا كاع يديك فيها، الريدوات. عندك ال A3 هذه تاع الجزائر، هذه تاع la finition تاع الجزائر 2020 ماشية 58 mille. هذه تاع الجزائر ماشي حتى تكره كاع تكره حياتك. فيها جونطا RS، عطاونا فيها 720. عندك GTD هذه عطونا فيها 990 ماشية 2000 2024 بال délit بلا licence مجاهد، مجموله كاع في ال GTD، فيها كلش كلش، فيها l'angle mort، tête haute، cuir، sièges électriques. كاينه هذه تيبو Life، انا قلت لك السومه تاعها يا اخو، لا يا دار 385، حسبها لك 80. دار هذايا كاينه اكسنت هذه ماشية 22000 2024. تيغوان nouveau كاينه زوج حبات، كاينه حبه noir، حبه gris، gris dauphin. هذا 200 chevaux، الاخر اللي هو داخل noir. 150. هايا نزيدو ندخلو لداخل ونختموها. الاكسنت هذه ماشية 20، قلت لكم 415 والرجل يكون فيها boîte automatique 1.6 essence 2024، carte grise صافية تاع دبي. هدايا 2024، 150 chevaux. راني مخليكم numéro téléphone تحبوا تعيطوا. هذا 150 chevaux، دار 13 والرجل يكون فيه négociable، ماشي 4000، وفيه كلش كيما 200 chevaux، كل حاجة فيه، ال massage، tête haute، ال sono، ال mémoire، كلش، ال phare المعمر، كل حاجة فيه، البوله، tête haute، الدنيا الدنيا، la malle électrique. كاين l'Amarok هدايا 2024، ال moteur V6، 256 chevaux، بال délit، بلا l'essence، مجاهد. هذا دايرين له 15 و20 والريقل يكون فيه. وكاين GS هذا يعطونا فيه 400 2021، اللي عطى مادة وماشي 12 mille، كان 933 وصفه، وفيه كلش مبلع، مخصوص غير زوج كابات هنا. هذا واش كاين، la finition تاعو الرالي. وكاين هاد ال GLE 2023، ماشي 8000، 7 places، ال prix تاعو دار 19 négociable. الريقليوكم حبابي. انا هنا ال Jetour هذا قلنا راهو خلاص راح باذن الله عند ماله، والله اعلم، الا ما داش اليوم غدوه راني نبيبليه لكم. وكاينه هذه الكيا فورتي 2023، zéro compteur، دارت 730، الموتور 200 chevaux المجموله. وخويا الافريقي ختمنا ال live ان شاء الله. مرحبا بكم ومرحبا بالجميع، وشكرا على تكبيساتكم، وشكرا على ورودكم، وشكرا على بارطاجاتكم. والله ربي يحفظكم. واللي يجي من ال live كدا يقول اني جيت من ال live، نحي له 100,000 ولا 200,000. انتوما خاوتنا، مرحبا بكم خاوتنا. والله عندنا شوية غلط. مرحبا بالجميع. السلام عليكم خاوتنا، وشكرا بزاف اللي بارطاجا، والجماعة اللي بارطاجات، والجماعة اللي كبست، والجماعة اللي وقفت معنا في ال live. والله ربي يحفظكم. ال GS قلنا 400 وعطاونا فيه. حبيت نبدل بصح بحاجة رخيصه. ريقليوك ريقليوك، نروح بعد. المهم خاوتنا نشوفكم بخير، السلام عليكم، ربي يحفظكم خاوتنا.